أنا مش مرتاح للشغل معاه. أروح معاك هناك أرض المعركة علشان أحارب معاك. غلطة حصلت في حياته ومش عاوزين حد يفكرهم بيها. إزاي قادر تستحمل إنك تشوف قاتل أخوك هو رايح جاي قدام عينيك؟ أنا حاجب لك دليل البراءة. ما تسيب الشغلانة دي وخلصني بقى. أتها مش هيرتاح إلا لما يتخلص مني.